يا مساء الفل، ازيكم عاملين ايه؟ انا نسمة ودي قناة نستو تورتن. نعمل مع بعض 3D كيكس، والنهاردة هنعمل فراشة 3D كيك. اول حاجة انا بعمل الكيك في صينية بتاعة الفرن عشان اقدر اقطع منها الشكل اللي انا عايزاه. فالفراشة ببساطة بتكون مثلثين لازقين في بعض، فأنا قطعتهم من الكيك وحطيتهم على الطبق اللي هعمل فيه التورتة. وبعدين عشان الفراشة تكون مجسمة بدأت أنحت من الحواف اللي تحت ومن اللي فوق عشان يكون شكلها فيه كيرف، ما تكونش نازلة مستقيمة. طبعا من فوق ومن تحت ومن الجوانب لازم أخلي شكلها بكيرف. والفراشة بيكون ليها شكل، بتكون النص اللي فوق شوية شكله مقسوم عن اللي تحت، فأنا عملت خط عشان أميز فين نصها، وبدأت أنحت شكل الجناحات بتاعتها عشان تكون شبه الحقيقي. طبعا كالمعتاد بيكون قدامي صورة لفراشة عشان اخد بالي من التفاصيل كويس وانا بعملها. بين الجناح اللي فوق والجناح اللي تحت بيكون في جزء في النص لازم ننحته كويس. وبعدين هبدأ أحط الطبقة التانية من الكيك، فهحط الأول جناش شوكولاتة وبعدين أحط الطبقة التانية من الكيك. عشان نخلي شكلها انسيابي بننحتها شوية لجوه، ان يكون الجزء اللي جوه مستواه تحت شوية عن الأطراف. طبعا طول الوقت لو حسيت ان الابعاد مش مظبوطة اقدر اظبطها، اشيل منها شوية لحد ما تبقى مظبوطة. هفضل انحت فيها لحد ما اخلي شكلها انسيابي، لحد ما احس ان هي شكلها بقى مظبوط، شكلها فراشة، وابدأ اغطيها بجناش الشوكولاتة.
بعد ما غطيتها كلها بجناش الشوكولاتة سبتها تمسك شوية، وبدأت أظبط التفاصيل الصغيرة بتاعتها. الفاصل اللي بين الجناح اللي فوق والجناح اللي تحت عملته داخل لجوه أكتر عشان يبان إن دول جناحين. وبعد كده بدأت أغطيها بعجينة الشوكولاتة، وأنا بفرد عجينة الشوكولاتة بدوس على كل التفاصيل. الفاصل اللي بين الجناحين بدوس عليه لجوه شوية عشان العجينة تاخد شكل التورتة. طبعا بشيل الزيادات وابتدي أظبطها أو أدخل الزيادة تحت الفراشة. أنا فضلت إن أنا أغطيها كل نص أغطيه لوحده، ده بيكون أفضل عشان العجينة ما تتقطعش مني. وفي الآخر الفاصل اللي في النص هندمجه مع بعض، وكمان هنحط فوقيه جسم الفراشة فمش هيكون باين. بعد ما دمجت الشوكولاتة مع بعض والفراشة بقت جاهزة، بدأت أعمل جسم الفراشة. جسم الفراشة بسيط جدا، هو عبارة عن شوكولاتة، وأنا نحت فيها الشكل بتاع الجسم، وكمان عملت لها القرون بتاعتها. وبعدين بدأت في مرحلة التلوين. المرحلة دي طبعا بتبقى جميلة جدا، وكل واحد ممكن يلون حسب ذوقه الألوان اللي هو عايزها. الفراشة هيكون الأساس بتاعها بينك وروز، الأساس بتاعها هيكون روز، والدواير اللي في جسم الفراشة هتكون لونها أبيض. فعشان أخلي اللون الأبيض موجود أنا بدأت أعمل دواير باللون البينك، وهخلي جوه الدايرة لونه زي ما هو، وهلون حوالين الدواير. فبكده هيكون جسم الفراشة نفسه بينك والدواير لونها أبيض. طبعا اللي عملته في النص ده من الفراشة هكرره هو في النص التاني بالظبط. بعد ما بقى الأساس بتاعها كله لونه روز، بدأت أتقل من اللون البينك في الأطراف بتاعتها وجسمها. وكمان عايزة انه الجزء العلوي من الفراشة يكون لونه اغمق شوية، فلونته برضو بلون بينك. وبعدين هوزع اللون ده عشان يكون ده الأرضية بتاعة الرسم اللي هرسمه فوق الفراشة. وبعدين بدأت أحدد
الأشكال بتاعة الفراشة اللي هتكون على الجناح بلون بني. برضو أنا قدامي صورة للفراشة، وحاولت أقلد الأشكال الجميلة اللي بتبقى على جناح الفراشة. هي بتكون أشكال شبه عشوائية. وبعد ما رسمت الحدود بتاعة الأشكال، بدأت ألونها من جوه بلون نبيتي، بينك غامق أو نبيتي، عشان يكون واضح أكتر من الخلفية. يعني مينفعش يكون نفس لون الخلفية، هو لون أغمق شوية. وبعدين عملت على الفراشة نقط من نفس اللون اللي جوه الأشكال اللي أنا لونت بيه. عملت نقط بشكل عشوائي على الفراشة كلها. وجسم الفراشة عشان أعمل كونتراست عملته بلون بني خفيف. وده الشكل النهائي للفراشة بتاعتنا. أتمنى إن هي تكون عجبتكم. متنسوش تعملوا سبسكرايب لنستو تورتن عشان توصل لكم كل 3D كيك جديدة بنعملها، وأشوفكم التورتة الجاية. باي باي.